عسلامتكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير ان شاء الله. فوالا لا فيديو دي راح نعملها سبيسيالمون على سيتادير نقدروا نقولوا تكمله لا فيديو اللي درتها يا 2 جور في الفيسبوك. درت ان لايف، درت ان بتي لايف وين كنت فيه سي با سا خلاص. جو سوي ديزولي اللي تفرجوا فيا مالفين بيا نورمال هكا، مي هذاك النهار ما كنتش بيان خلاص، سامحوني، كنت نعيط وكنت فوالا. الو الحوايج دي عملتها باسكو كنت متاثره ياسر، سورتو بلي فيديو اللي قاعده نشوف فيهم سور لي ريزو سوسيو، في انستغرام، في تيك توك، في فيسبوك، قاعدين نشوفوا في حوايج فريمون تاثر ياسر. وكم عندي شويه معلومات انا حبيت نوضحها سي تو. فوالا الوغ حبيت نحكي لكم حكايه الاكسجين اللي في الجزائر. شوفوا انا نحيي كاينه اون غومارك راح نعملها، سي كو جوست بعد ما حطيت لو لايف تاعي ناس ياسر تفاعلوا وهضروا على نفس الشيء اللي هدرت عليه انا. دونك كانوا الناس حاطين باللي الاكسجين هو اللي ما كانش في الجزائر. نو نو نو، الاكسجين راهو كاين ويكفي للناس الكل، بعيد الشر عليكم الكل ان شاء الله. وقلت لكم باللي راهو يكفي حتى لا باش نخرجوا للخارج. وشن هو اللي ناقص عنا احنا كيما في كل الدول؟ احنا ما نقعدوش نطيحوا برك، نهضروا لا رياليتي كيما في اي دوله، مام دوله متقدمه ولا راهي كاين ساعات ينقصوها حوايج، على خاطر مهما يديروا صديقي يسبقوا الاحداث ايتو، راح ديما كاين لي موفيز سوربريز. دونك القراعي تاع الغاز هما اللي ناقصين، ولي ماسكا اوكسجين هما اللي ناقصين في البلاد. كاين وعلاش ناقصين على خاطر الناس قاعده تبزنس فيهم، الناس جو لو دي اي جو لو غودي، راهي الناس قاعده تبزنس في القراعي نتاع الاكسجين. وطلبت منكم باش تبلغوا كل واحد تسمعوا به قاعد يبيع في قرعه اكسجين بسومه طالعه ماهيش سومه تاعها. بلغوا، ما تخافوش يا ناس، بلغوا راهو عندكم اجر. كاينه وحده الصباح قبيله برك شفتها في الفيسبوك في جهه شكوا تاع بن هيدي تاعنا، تطلب في الاكسجين قرعه اكسجين الامها. دونك اللي عنده صدقوا، راهي جاتكم فرصه باش تصدقوا يا ناس، جاتكم فرصه باش ديروا الحسنات. ما تخموش، يفو با ريفليشير ا دو فوا، لازم جاتك فرصه قدموا مدوا، ما تبيعوش. كاين ناس ياسر عملوا دي فيديو وايدوا الهضره تاعي، نحييهم. والسيده اللي هضرت في التيك توك هذيك وقالت باللي انا هي مدام، انا هي اللي نقول لك نحييك. وشن هو كاينه حاجه واحده راح نفهمكم في واحد الموضوع، نفهمكم في الموضوع نتاع الحمله اللي داروها باش يلموا التبرعات باش يشريوا الاكسجين ايتو. شوفوا هديه راهم داروها جمعيه تاع اطباء لهنا في فرنسا، اون اسوسياسيون تاع دي ميدسان فيهم الجيريان هنا في فرنسا، راهم داروها وطلبوا باش هادوما الناس اللي معروفين يديروا الاشهار. داروا اون كانيوت سيتادير يلموا دراهم باش يشريوا الاكسجين. لا كانيوت هذه بارطاجيوها ناس معروفين عنا في الجزائر، دي فوتبالور، دي شانتور، دي المهم، ونجحت وكلش. الحاجه الوحيده اللي نلوم فيها انا هما الناس راهم قاموا بالواجب تاعهم وصدقوا ويكتر خيرهم. انا كاين زوز حوايج بلوتو يزوا ما تشهروا فيهم، راهي الطرف تاع الحسنات اللي درتوا اللي عملوها راكم نحيتوها لهم. ملي نحل لي ريزو سوسيو نلقى فلان وفلان هما مدوا يزيو ما تشهروا فيهم، راكم نحيتوا عليهم الحسنات هذيك. حبسوا وفلان متون. ديجا اليد هذه كي تمد هذه ما لازمش تعرف قداش مدت الاخرى، فهمتوا؟ دونك حبسوا يا ناس، ما عدتوش تعملوا الحوايج هذيا، خليوهم هما مدوا، صدقوا
ان شاء الله الصدقه مقبوله ويكثر خيرهم، وان شاء الله مزيد من الصدقات، ما نقولهمش حبسوا، زيدوا كملوا. الموضوع الثاني اللي حبيت نهضر عليه في الموضوع هذا، في المشكل هذا بالذات، بعد ما هما مدوا وبعد ما وصلت التبرعات هذه، هضروا غير على الناس هذوكا ممثلين مغنيين ايتو فوتبالور ايتو، بس ما هضروش على الجمعيه تاع الاطباء هنا في فرنسا اللي عملت تاع اللي في الاسوسياسيون هذه، اللي عملوا لا كانيوت باش يعاونوا خاوتهم في الجزائر. هذه واحد ما هضر عليها، الناس اللي شهرت ما هضروش على الجمعيه هذه. على الاقل باش يعرفوها، باش يعرفوا الناس باللي ماهوش فلان ولا فلان مدوا، صح مدوا، ربي يزيد ينوب عليهم ان شاء الله. وشن هو لازم نعرفوا البيت نتاعنا تاع باش نعرفوا الحوايج هذيا، باش الناس تدخل في راسها الثقافه نتاع الجمعيات، سيتادير نعودوا نعملوا جمعيات تاع الصح. السيده اللي هضرت الصباح، انا شفتها الصباح في تيك توك، قالت بلي كاينه مراه وهضرت، هي اني على بالي بها عليا انا باسكو شفت لا فيديو تاعي. فوالا نقولها يرحم والديك، ميرسي بوكو، وتطلب في الناس وتقول لهم عاونوا حتى ب1 اورو، ما نعرفوش هي، يرحم والديك. مي اسكو رايحه توصل صح؟ شوفوا شفتوا دخلتوا لو ماسك اوكسيجين لهنا راهو يعمل جويه 3 اورو وحاجه، 3 اورو وحاجه. 3 اورو سي اون فادير احنا 60000 600 دينار جزائري. دونك ماهيش حاجه كبيره لو ماسك هذا. الوغ الناس اللي حابين يتبرعوا، شوفوا كيش ما جمعيه، انا مستعده ندخل فيها، انا ما ندخل في الجمعيه هذه ونتبرعوا ونشريو لو ماتيريال، نشريو لي ماسك اوكسيجين، نعاونوا باش يشريو لهم لي القراعي هذيك. بوركوا با، انا ما عنديش امكانيات باش نشري كميه، ها هي وين، ما نكذبش عليكم، مانيش راح نقول لكم راني غنيه واني هكا. الا تعملت الجمعيه مدابيه انا راني رايحه ندخل فيها وعينيا مغمضين. وشن هو مدابيه توصل لاهلها، لو ماتيريال يوصل لماليه، لو ماتيريال كي يتبعت من هنا ما يلقاوش عراقيل في الجزائر في الحدود. خليو الناس تتبرع، خليو الناس تشري، خليو الناس تعاون. البارح شفت فيديو كيف الناس تبكي وتعيط على القراعي تاع اكسجين في مخزن في سبيطار ما اون الجيري. انا ما باليش واش حكايه هذيك القراعي تاع الاكسجين، ما على باليش واش الحكايه اللي كاينه من وراها. اسكو وراها كاين بزنيس، اسكو وراها مخبيينهم الحاله اكثر من هذه، انا مشني شايفه لو بيك نتاع ليبيديمي راهو السمانه هذه في اون الجيري. لو بيك صديق الحد الاقصى تاع ليبيديمي. لو فاكسان لو كوفيد هذا كاين اللي يقولوا لا كوفيد. دونك لو دلتا هذا راهو كيما الاخر اللي قبل، كيفو لو فاريون هذا المتحول هذا جديد الدلتا راهو كيما الاخر، حاجه وحيده فيه نفس الخطورة، نفس الأعراض، كلش نفسها. حاجة واحدة فيه اللي هو يخافوا منه على خاطر ماهوش كيما اللي قبله، راهو ينتقل بسرعة أكتر، بسرعة قوية. سيتادير كيما الجندي، الكوفيد هذا سي جندي راح للحرب ومن بعد خسر فيها، كي يروح لدارو عرف كيفاش وعلاش خسر، واش لازم يستعمل المره الجايه اكسيتيرا. دونك يخلق هذا المتحول لو فاريون جديد مسلح باش يواجه جسم الانسان، فهمتوني؟ دونك كي دخل قوي، على هذيك الاطباء خايفين منه. انا نشوف في دي ميدسان، نشوف في دي انفيرميي، ولا كي نقول انفيرميي سافادير نساء ورجال، كي نقول ميدسان سي نساء ورجال قاعدين يبكيو. شفت طبيب داخ متعب من الناس، لازم تتوعى، لازم تحبسوا يا ناس، ما تسناوش حتى الدوله تقول لكم احجروا رواحكم، اقفلوا على رواحكم، اقعدوا في دياركم، ما تخرجوش، اقعدوا في دياركم، اخرجوا غير في الضروره القصوى فقط، ما تزيدوش تخرجوا. لو فاريون هذا
الصعوبه تاعو، الخطر تاعو انه ينتقل بسرعه اكثر من اللي قبله اكثر. هذا هو الخطر الكبير اللي فيه. جيسبر راكم فاهميني. نتمنى حاجه اخرى اوسي غاضتني، سيكو التبرعات اللي جات، الماتيريال اللي جا ما توزعش على الجيري كامله. جو سوي ديسو، راني متاسفه للموضوع هذا تاني، متاسفه منه. نورمالمون وصلوا تبرعات لي ميدسان تاع الجمعيه هذه اللي في فرنسا اللي بعثت التبرعات هذوما، وطلبت من الناس المعروفين تاع الجيري باش تسمعهم الناس الاخرى باش يعاونوا كيف راكم ما بعتوهمش كيما لازم، ما فرقتوهمش على الجيري كامله، راكم تمركزتوا في منطقه واحده اللي حطيتوا فيها الماتيريال هذاك. خاوتكم كامل راهم مرضى بارتو يا ناس، بارتو. مدوا ولو القليل يا اخي. ولادكم كيعودوا جيعانين وعندكم نص خبزه، ما تمدوش الواحد بركه والاخر تقولوا له وصلنا المراجع. يا اخي النص خبزه هذيك تقسموها على ولادكم الكل. دونك انتوما كي فرقتوا الناس راهي دارت الواجب تاعها، راه مدوا التبرعات، راه معاونوا خاوتهم في البلاد. بصح كي وصلت تما ما تفرقوش بايكيتابلومون، ما تفرقوش ايكيتابلومون. هذا الشيء غادني كيف غادني. و المهم ان شاء الله تكون الرساله تاعي وصلت ان شاء الله. واش نهضر فيه هذا يوصل للناس كل. انا جي بريفيري نحط لا فيديو هذه في اليوتيوب، راح تتسمع اكثر. لا باج فيسبوك صافي انا بيا الناس ما تسمعهاش ياسر. دايوغ نهارنا دوما كاين ناس ياسر قاعده تابوني فيها، نقول لهم يرحم والديكم، رانا مرحبا بكم، مرحبا. راهي لاباج هذه راهي ماهيش غير تاع الثياب، والمحور تاعها تاع الثياب، بصح كي تكون ازمه كيما هذه رانا نتعاونوا كل. انا ديك المره يا 2 جور كنت فريمون كنت في حاله مشني مليحه خلاص. سي بور سا هدرت كيما هكاك. ويا ربي تسمعوني، يا ربي ان شاء الله تسمعوني يا ناس. عاونوا يا ناس، ما عدتوش تحتكروا، ما عدتوش تحكموا القراعي تاع الاكسجين. سمعت باللي كاين وحايد يروحوا يجيبوا القراعي تاع الاكسجين افيك اون اوردونانس من عند الطبيب. اطباء تاني قاعدين يشاركوا في العمليه هذه. نقول لهم ويلكم، يا ويلكم من مولاكم، يا ويلكم. نهار اللي اقسمتوا، نهار اللي حطيتوا يدكم على السيرمون ديبوكرات، وين كان ضميركم يا اطباء؟ وين كان ضميركم يا مديرين تاع مستشفيات؟ وين كان نورمالمون راكم دي ميدسان انتم تاني؟ وين كان ضميركم كي حطيتوا يدكم على السيرمون ديبوكرات؟ القسم اللي يحلف عليه كل طبيب قبل ما يتخرج، قبل ما يقولوا له سي بون راك طبيب، راهو يحلف. وين كان ضميركم؟ وين كي مديتوا دي زوردونانس باش ناس تخرج الدواء، باش ناس تخرج الاكسجين، يمدوا 3 ملايين تاع القرعه، يمدوها يخرجوا القرعه تاع الاكسجين، القراعي هذوكا، ومن بعد يسبلوا في 3 ملايين باش يبيعوها ب10 و 12 مليون. ردوا بالكم من عند ربي يا ناس، ردوا بالكم. ربي راهو يشوف، ربي ويخليكم تديروا واش حبيتوا، بس من بعد الانتقام تاعو راهو كبير الانتقام تاعو. قلبي راهو معمر على ناس ياسر في البلاد. هضرنا على الحكومه، قال لك الحكومه تسرق والحكومه تدير، والشعب درك واش قاعد يدير؟ قاعد ياكل في بعضه. لكن جا مولد كلش يطلع، لكن جا عيد كلش يطلع، لكن جا موسم كلش يطلع. الكباش اللي كانت تدير 3 ملايين ولا تدير 4 ملايين عشيه العيد قالوا هالي ديال مانيش تما، مانيش في الجزائر، بصح راني عابالي بكلش لهنا. راهو حرام عليكم. الانسان اللي يستنى دقيقه الاخرى باش يشري الكبش تاع العيد تاعو، كان يستنى في باي، كان يستنى في ناس تحن عليه، جابوها له النهار هذاك، جابوا له حق كبش تاع 3 ملايين، وعلاه تزيد له انت مليون من عندك؟ يا عباد اتقوا الله يا ناس، يا جزائريين سبيسيالمون. راني شفتها في الجيري برك، اقسم بالله كي يعود موسم لهنا ارواحوا في رمضان. اني صورت لكم في رمضان، درت لكم دي فيديو قبل ما يبدا رمضان بواحد 15 20 يوم، دي ستوند في اوشان، في كارفور، بارتو وين تروحوا عاملين دي ستوند تاع المسلمين سبيسيال، كلش بروموسيون، كلش طايح.
كلش طايح، اللوز طايح، العين بقرة طايحة، اللحم يطيحوا فيه، كلش والله شريت اللحم بسيزورو والله من مترو، اللي قالت لي او حرام ماهوش حرام راهو سيرتيفيه حلال، تحبي تشري الحرام تحبي تشري الحلال كيما حبيتي انتي. فوالا دونك في الورقه تاع التراسابيليتي راهم يحطوا لك بلي راهو حلال. هادوما اللي نقولوا عليهم احنا كفار، اللي نقولوا عليهم كفار، نقولوا كفار راهم ماهمش كفار، راهم انسانيين، راهم انسانيين، ومش نحنا اللي نحكموا عليهم كفار ولا متدينين ولا. يا ناس فيقوا مع رواحكم، يا ناس احشموا، يا ناس احشموا. لهنا راهو يقرب رمضان راهي كلش يهبط، لا يقرب العيد كلش يهبط. وين نلقاو اللحم غالي؟ وين نلقاوه؟ نقولها على مسؤوليتي. في سيغتان ماغازان سيغتان بوشخي ماهيش كل ما نظلمش الناس كل، بصح كاين وين فريمون العيد راهي الناس كل هبطت في اللحم، الناس كل هبطت في السمع تاعو. اتقيوا مولاكم يا ناس، رام خاوتكم اللي قاعدين يتضروا، رام خاوتكم اللي مرضى، رام خاوتكم اللي قاعدين يتعذبوا، رام خاوتكم اللي قاعدين يطلبوا في الاكسجين الوالديهم. اتقيوا مولاكم. اللي عنده قرعه مخبيها باش يبيعها او نوار، يجبدها اللي تسمعوا به قودوا به، ما تخافوش ربي راح يكافيكم، ربي راح يكافيكم يا ناس. فوالا هذه هي واش حبيت نهضر انا. جيسبر ما تاخذوش عليا نظره مش مليحه، راني نهضر سور لي نير نهارين هذوما. دايوغ لي فيديو قاعده ندير فيهم كل مره نجبد تيمون راني فريمون راني ديسو. لكن سكتنا على الخضره غاليه، سكتنا على حوايج اخرين، بصح تتوصلوا الحياه تولي تبيعوا فيها، الحياه والموت توليوا تتاجروا فيها يا ناس. اتقوا مولاكم وخافوا ربي، راكم مسلمين، راكم نهار الجمعه الرجال نهضر عليهم يحطوا السجاده تحت يدهم ويروحوا للمسجد. انسى طيب غداها وتوجد كلش وتروح للمسجد باش تصلي الجماعه. دونك علاه تروحوا نطل عليهم هادو اللي يبيعوا في الاكسجين هادوما؟ راهم الجماعه ما تخطيهمش، الجماعه راهي ما تخطيهمش. هادوما اللي قاعدين يبزنسوا، ما نقولش يبيعوا، نقول يبزنسوا في الاكسجين. كاين نقدروا نتمنى تكون ناس تلم واسمعوا بالمراه هذه اللي هضرت في التيك توك، دارت بتيت فيديو، جيسبر تسمعوها. اتبرعوا يا ناس، اشروا لي ماسك، اشروا، هذا هو اللي يخص في البلاد، ما تخصش حاجه اخرى. الاكسجين عندنا والحمد لله، كلش عندنا. سوء التسيير والنظام تاع الجزائريين راهو ما كانش، والضمير وسي راهو ما كانش، راهو يكاد يكون منعدم. اقليه اللي عندها ضمير في بلادنا، اقليه كبيره ياسر. فوالا هذا واش حبيت نقول. سامحوني على الانفعال تاعي، سامحوني الى قلقتكم. ان شاء الله صوتي يكون وصل. راني رايحه نهضر بارتو، مانيش رايحه نسكت نهارين هذوما، راني رايحه نهضر بارتو، رايحه نفرغ قلبي. كفى وكفى، كفى لهفه، كفى تمسخير، كفى لا انسانيه، كفى. المهم نخليكم على خير وعافيه، وان شاء الله نسمعوا عليكم غير الخير. اتونسيون يا ناس، السمانه هذه راهو لو بيك نتاع ليبيديمي، راهو الايامات هذوما راكم سامحوني مازال ما وصلتوش للبيك تاعها، مازال ما لحقتوش. يعني نهضر ما لحقتوش وما وصلتوش على خاطر انتم اللي راكم في المعمعه. احنا رانا خدينا الراي، قالوا لنا اقفلوا ارواحكم، قفلنا على ارواحنا، قعدنا في ديارنا، نخرجوا للضروره القصوى. صدقوني ولدي ما شفتوش قريب شهرين. وعلاه ما شفتوش؟ خاف علينا يعيط لنا برك، يكونيكتي معنا، وهو يسكن 2 كيلومتر عليا، يعني خطوه عليا انا، يعني خطوه وما يجيناش باسكو يخاف علينا. انا وباباه مرضى شويه، انا لا سونتي شويه فراجيل، دونك قالنا ما نجيكمش. بنتي كيف بنتي الاخرى معانا لهنا ما تخرجش تاني، حتى قالوا لنا
تنجموا تخرجوا، تاخذوا احتياطاتكم بصح تنجموا تخرجوا. فوالا دونك خذوا الراي، احكموا دياركم، اقفلوا على رواحكم، ماكمش رايحين تموتوا، ما راح ينقص منكم حد شيء، تسوفريو ايامات بصح من بعد ترجع الامور ان شاء الله، وترجع الدنيا كيما كانت، وتتلموا بحبابكم، واللي ماتوا ربي يرحمهم، ربي يرحمهم، وربي يصبر اهلهم على قد محبتهم ان شاء الله. فوالا هذا واش عندي ليكم، نقول لكم تبقاو على خير، وربي ان شاء الله يكون معاكم، وربي يسمعنا عليكم غير الخير ان شاء الله.